سلام، واش راكم صعبة؟ دائما مكملين مع سلسلة وصفات حلويات العيد. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم هذا الكاطو اللي راه داير حالة في مواقع التواصل الاجتماعي وراه طوندونس لهذا العام. درتها لكم بطريقتي الخاصة بذوق النسكافيه بزاف هايل. نبداو الوصفة على بركة الله. بسم الله. في ريسيبيون درت 250 غرام تاع زبدة اللي تكون بحرارة الغرفة، رشة تاع ملح مع أقل من كاس تاع سكر الناعم، يعني كاس إلا ربع، مع بيضة كاملة و2 صفار بيض. فوالا. وراح نزيد شوية تاع لافاني مع نص كاس تاع نشا مايزينا. وهذه هي النسكافيه اللي استخدمتها، درت لها غير شوية تاع ما سخون نخلطها ونزيدها معاهم، ولا تنجمو ديرو نيسكافيه نورمال. ونخلطوهم بالباتور حتى يتضاعف الحجم تاعهم، يعني الباتور كيما راكم تشوفوا يزكي لكم الكميه تاع المارغرين. فوالا. نخلط بسباتول يعني باش نهود كامل هذيك الزبده اللي تكون في الاطراف، ونكمل نخلط. وراح نبقى نضيف في الفرينه هنايا كدفعه اولى، راح ندير كاس ونخلط بالباتور، يعني كمرحله اولى فقط. ومن بعد راح بعد ما نجمع تجانسوا بيديا. كامل المكونات راح نزيد الفرينة، نزيدو غير بشوية هكا باش ما تغلبكمش ويجيكم الصابلي تاعكم ناشف. راح نجمعو غير بالاصابع حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه كما راكم تشوفوا القوام تاعها. نديرها في بابي سيلوفان ونغطي عليها ونخليها تريح ربع ساعه. هنا بعد ما ريحت راح نحلها بين كيسين بلاستيكيين هكا باه ما ديروش الفرينه وتتشرب لكم ويجيكم الكاطو تاعكم يعني قاصح. نحلوها بالحلال بسمك يكون شويه رقيق. فوالا. وراح نطبع بهذا الطابع تاع الوردة، سينو تقدو تطبعوا غير بالطابع تاع الدائرة. كما شفتوا يعني الصابلي تاعي ما درتش فيه الخميرة الكيميائية هكا باه ما تضيعليش لافورم. نديرهم في بلاطو اللي كنت درت له بابي كويسون على درجة حرارة اللي تكون متوسطة حتى يطيبوا. هنايا راح نجيب هذا المول تاع البلاستيك، راه ينباع عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات، والثمن تاعه بزاف رخيص، يعني يدير 5 ميل ولا 7 ميل. يعني هنايا خير من هذاك تاع السيليكون. باه تقتصدوا يعني الجهد مع الوقت. فوالا. يعني ديروا كمية كبيرة في وقت قصير، وندخلهم للكونجيلاتور حتى عندهم غير دقيقة يكونوا واجدين معاكم. وراح نحيهم، راح يتنحوا لنا فاسيلمون كما راكم تشوفوا الشكل تاعهم، يعني يجي الشكل بزاف هايل. فوالا. هنايا جبت ناكخي في الدوغي وراح نبقى نطلي فيهم بالفورشات بهذا الشكل. يعني هادو اللمسات هما اللي يعطوا يعني لمسة شابة للغاتو. وجبت هنايا عجينة السكر راح نشكلها هكا ديبولات صغار. فوالا. ونحطها في هذاك الناكخي اللي في الدوغي. فوالا. راح نتحصلوا على هذه. راح ندير شوية شوكولا في الوسط ونلصقها كما راكم تشوفوا. وراح نكملهم كامل بنفس الطريقة. هذا هو الشكل تاعهم. نجو نحضرو الكريمة. هنايا راح نحتاجو علبة تاع فلونوارا تاع شوكولا ولا ديرو لافاني، مع كاس تاع بودرة الشونتي ونص كاس تاع ما اللي يكون بارد بزاف. صدقوني هذه الكريمة تجي بزاف بزاف هايلة، وتقدو يعني تنوعوا في الأذواق وتبدلوا في الفلون. وراح نخلط بالباتور حتى نتحصلوا على كريمة يعني يتغير اللون تاعها. راح نديرها في لابوش ونخدمو بيها. هذا هو الجاتو تاعي بعد ما طيبته كيما راكم تشوفوا، يعني حاولوا شويه تحمروه من التحت باه يجيكم بنين. وراح نستخدم هذه الكريمه تاع المرجان. الذوق تاعها كيما البوينو، يعني بزاف بزاف بنينه. وراح نعمل طبقه تكون مليحه من الكريمه هكا باه يعني تتبنوها كي تاكلوا الجاتو تاعكم. فوالا. وندير في الوسط هذيك الكريمه تاع المرجان بذوق البندق، سينو تقدروا ديروا كراميل ولا شوكولا تارتيني. وراح نغلق بالحبة الثانية. فوالا. ونحي هداك الزائد هكا باه كي ديروا الشوكولا يخرج لكم الشكل تاعكم متحوف. نخلوهم يعني حتى يبردوا غايه ونجو نقلاصوهم. هنايا الشوكولا هذيك اللي بقات لي النوار، بقات لي غير شويه، راح نزيد عليها 200 غرام تاع شوكولا بيضاء باه نتحصلوا على هذا اللون، يعني يجي كيما يجي كريم.
درت له 2 مغارف تاع زيت ونخلطو حتى نتحصلوا على كلاصاج يكون شويه يعني خفيف. نجيبو الكاطو تاعنا نحطه فوق الفورشيط ونبقى نكلاصي في الكاطو، وراح نحطه فوق البابي الومنيوم هكا باش ما يلصق لكمش. فوالا ونقعدو نخبطو فيه باه يهود كامل هذاك الزائد تاع الشوكولا. وراح نكملهم كامل بنفس الطريقة. وهنايا قبل ما تنشف نحطو هادوك الورود اللي خدمتهم. فوالا وهذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو اللي حضرته لنهار اليوم. صدقوني بزاف بزاف بنين ويجي يدوب في الفم. والشكل تاعه بزاف راقي. يعني اللي يحبوا الذوق النسكافيه راح يعجبهم بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه، يعني جربوها للعيد. راح نقسم معاكم حبة باه تشوفوها كيف جات من الداخل. والصابلي تاعكم كل ما يقعد كل ما يزيد يعني يطرى معاكم كما راكم تشوفوا. يعني جو هادوك الطبقات الكريمة مع هذيك الكريمة تاع المرجان بزاف بزاف هايلة. اذا عجبكم الفيديو حبيباتي ما تنسونيش بالاشتراك واللايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. في امان الله، سلام.